عليكم السلام. اهلا وسهلا بكم احبتي في برنامجكم العظات القرانيه، وهذه الحلقه رقم 805 وهي عن التقوى في تشريع الصيام. نحن قلنا ان في تشريع الصيام هناك اوامر كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، وهناك بقى القواعد التشريعيه اللي هي في الرخص في الافطار، وايضا في يعني اباحه اتيان الزوجه والفطر من العشاء لغاية أو من بدء الليل إلى أن يتبين الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. دي الأوامر. وبرضو النواهي بقى زي حكاية الاعتكاف ولو تباشرون أنتم عاكفون في المساجد، دي أوامر ونواهي. القاعدة التشريعية طبعا قلنا إن هي اللي هي التيسيرات التي جاءت في حكاية الرخص في الإفطار. لكن المقصد التشريعي اللي هو الأساس، لما ربنا قال يا أولى زمان كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. فالصوم بالذات هو تجربة كبيرة جدا للتقوى. يعني انت ممكن تطلع بره وتكون فاطر وواكل ومبسوط في نهار رمضان، وتطلع بكره وعامل ان انت صايم. انت بتخدع مين بقى؟ انت ممكن تخدع الناس، لكن هل تخدع رب الناس؟ يعني وناس من يقول امنا بالله وهم الاخر وما بيؤمنوا يخادعون الله والذين امنوا وما يخدعون الا انفسهم وما يشعرون. يعني انت مش هتضحك، استغفر الله العظيم، مش هتضحك على ربنا. انت ممكن تضحك على نفسك، تضحك على الناس، لكن الصوم ده حاجه عباده بينك وبين ربنا. هو جل وعلا الذي يراك حين تقوم، ويرى صومك ويرى ما في سريرتك. فبالتالي بقى يعني هذه تجربة يدخل بها الناس شهرا في الصيام في تعامل مباشر مع الله. هذا التعامل المباشر تظهر فيه التقوى أو تختفي، وهي طبعا هنتعرض بقى لاختفاء التقوى أو ضياع التقوى في صيام المحمديين. لكن دلوقتي احنا بنتكلم عن أن الصوم كالصلاة وكالحج وكتقديم الصدقة كلها وسائل للتقوى. فأنت في الصيام أنت تتعامل مع الله جل وعلا مباشرة، الذي يراك في غيبك وفي علانيتك. من هنا بنجد النقيض تماما في الثرثرة الفقهية في موضوع الصيام. ايه بقى حاجات كثيرة بقى في تقبيل الزوجة، في مش عارف ايه. لكن القرآن الكريم لما تيجي ترجع، ربنا سبحانه وتعالى لم يحدد نوع المرض. من كان مريضا، ربنا مش حدد نوع المرض، لكن هو بقى المريض الذي يقدر بناء على تقواه او على عدم تقواه. وربنا سبحانه وتعالى لم يحدد السفر، مش قال مسافر 7 فراسخ 10 فراسخ والكلام الهلس اللي بيتقال في كتب الفقه. يعني اللي قال على سفر، ما قالش سفر راكب طيارة، ما قالش سفر راكب باخرة، ما قالش سفر راكب حمارة ناقة، ما قالش، قال على سفر. طب ما الذي يحدد السفر إذا كان سفرا يعني مضنيا أو سفرا للسياحة والترفيه؟ آه أنت الذي تصوم، وأنت الذي تحدد إذا كنت تصوم أو لا تصوم، إذا كنت تستخدم الرخصة أو لا تستخدم هذا الرخصة. وبعدين وعلى الذين يطيقونه، ايه حدود الطاقة، ايه ممكن انت تستحمل وتصوم مع انه مشقة لك كثيرة جدا، او ان انت تقول والله ربنا اداني رخصة فيعني استعملها وتفطر وتقدم فدية. فالتشريعات في القواعد التشريعية في حكاية التيسير والتسهيل اللي موجودة، هي برضو بيحكم عليها المقصد التشريعي اللي هو التقوى. في تنفيذها هي بتخضع للتقوى إذا كنت متقيا أو كنت ترائي الناس. وطبعا القصة المعروفة دي، اللي يقول لك طب والناس اللي هم في القطبين والناس اللي في النرويج وفي بلاد اسكندنافيا،
طب يصوموا ازاي؟ ده بيجي لهم 4 ايام شمس، وبعد كده ما بيكونش فيه شمس. بعد كده قال ده اليوم بطول عندهم يا جدع، بيقعد اليوم النهار شايفين الشمس 23 ساعة. وانا يعني انا شخصيا كنت مسافر في الطيارة، وكل شوية الشمس قدامي، الموعد بالساعة على حسب المكان اللي جاي منه. المفروض ان الوقت المغرب جه، نبص من شباك الطيارة الشمس منورة قد كده بتتحدانا يعني. طب نعمل ايه؟ انا طبعا قعدت لغاية لما نزلت البلد اللي انا رايحها، وكان فيها طبعا انتظرت بعد ما المغرب جه، وكده ان انا صمت في حدود 18 19 ساعة. آه الذي يحدد هذا هو تقوى الانسان. انت عايز تصوم، صوم. عايز تفطر، افطر. ويعني فعدته من ايام اخرى. بالنسبه للجماعه اللي هم في القطبين، واللي هم في ايسلندا، واللي هم في كذا دول، واللي هو النهار عندهم او الشمس تطلع مثلا اسبوعين في السنه، وبعدين او الكلام ده كله، احنا بنسال سؤال محدد جدا. يعني اولا نمره واحد، هم ممكن ما يصوموش خالص، المسلمين يعني، ويطلعوا فدية. اتز نوت بيج ديل، يعني شيء عادي جدا يعني ان هو ما يصومش ويطلع فدية، لان كده الصيام صعب عليه. لكن في سؤال مهم جدا، هم اذا كان عندهم الشمس بتظهر كذا وكذا ولا، هم مش عندهم ايام، هم عندهم ايام. ما هو عندهم اجنده، النهارده يوم السبت كذا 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 كذا، وعندهم وقت بيناموا فيه ووقت بيصحوا فيه، بغض النظر بقى عن الشمس. فاذا بالتالي زي ما هم بيتعاملوا بالايام الموجوده في العمل وفي غيره وفي غيره، فبرضه بيتعاملوا مع هذه الايام في الصيام. بيقدروا الساعات اللي هي بتاعت النهار، اللي هو بالنسبه لهم تعتبر نهار، والساعات اللي تعتبر بالنسبه لهم ليل بيناموا فيه، ويصوموا الحاجات دي اذا ارادوا ان يصوموا. وما كانش زي كما قلت يعني، يبقى بمنتهى البساطه ان هو ما لا يصوم، ويقدم فديه، طعام مسكين. ده اذا كان عندهم مساكين يعني طبعا. المهم ان هو التقوى في تشريع الصيام هي الحاكم، هي المقصد التشريعي اللي من خلاله انت بقى تستطيع ان تفطر مستخدما التيسيرات التي ذكرها رب العزة جل وعلا، وتستطيع ايضا ان تصوم، وكل ذلك تقربا لله جل وعلا. لكن في نهاية الامر هو الصوم من بدايته الى نهايته هو تعامل بالتقوى مع الله جل وعلا. اهلا وسهلا بكم احبتي في برنامجكم الحصص القرانيه في قناه اهل القران في موقع اهل القران. لا تنسوا المشاركه بالشير واللايك، وعليكم السلام.